انا اذا حبيت غمازه بحاتم، ليه انت تقول لي الخفيف؟ انا كنت خفيف. ليه خفيف؟ ترى حتى لما غمازه ترى ليه غر. اوه بس انت ما تشوف، تبي تشوف والله ما هي غمازه. اسمع اسمع يا اخي، انا ذاك اليوم انت جيت قومتني من المطبخ، ترى هذه فيها اسقاطه لي انا. يعني انا اصحيك اصحيك المروح. دقيقة اصحيك المروح ما تصحى، يجي يصحيك وايش تغمازته ساعة مات. اسمع لا خليني علمني انا بعلمك الحين، اسمعني. انا مضايق كل شيء. لا انا اقول لك شيء يا عبود، تكفى لا تقهرني، لا تعطيني النظرة. ايش رايك تجي هنا؟ وجي عندك؟ ليه؟ انا ما ادري، انا احب التفت يمين ما احب التفت يسار. عبود شطحاتك. انت يوم جيت تقومني عشان اقيم الطبخه، انا يا اخي كان جسمي مكسر ما اقدر اقوم. طيب فانت جيت سبحان الله، يوم جا هو جاي فيك طاقه. اسمع، انت جيت قلت ميدي حسن قم قيم الطبخه، صح؟ طيب انا قمت جيت وش قلت لك؟ قلت عبود والله اني تعبان. انت رحت. ايه جاني حاتم كميدي. ايه اسمع جاني حاتم كميدي حسن. بس هلا حسن قم قيم الطبخه. المهم جيت ابو قبيد اني تعبان، فك الفراش اشوفه يبتسم كذا وما زال طالع. قم طيب قم، قال ميدي قم قيم الطبخه. قلت والله اني اقوم اقيم الطبخه. دي واقوم من الفراش. اسمع، واقوم من الفراش والبس لبسي على طول، البس المايك واطلع. وش ناقصني؟ غمازه؟ ترى انا غمازه نفسي. مبتسم انا مبتسم. انا مو دقيقة خليني مبتسم انا مبتسم. قول لي ابتسم واصحى وابتسم لما طيب. لا هذه غدره والله العظيم. بذمتك وش رايك بالفكره يوم قلت ميدك روح قول ميدهم انه في حلا في المطعم تعالوا؟ انا تدري لهم جاي يركض، انا تدري من يعزتي له يا ما قلبي الماء. حاتم يا اخي انت عادي مروح. ليه؟ طيب ونحن اخوياك الباقيين مزهريات؟ لا ها بس انا رحمت حاتم يعني لانه طلع قدامي. لا عشان مع غمازات. لا حاتم يا شوف اي ما هي غمازه ترى، مره حلو. غماز عليها الديون بس عادي.